هنتكلم عن أفضل 6 أدوية لعلاج الكحة والسعال. الدواء الأول معانا شراب توبلكسيل، يعالج الكحة الجافة والكحة المصحوبة بالبلجم. الدواء التاني معانا شراب كوديلار، مهدئ للكحة الجافة وبنستخدمه للكبار. الدواء التالت شراب أفيبيكت لعلاج الكحة المصحوبة بالبلجم. الدواء الرابع شراب توسكان، وده من أفضل الأدوية لعلاج الكحة والبلجم للكبار. الدواء الخامس شراب بوزبان، مذيب للبلجم. الدواء السادس أمبروكسول نقط للرضع، يذيب البلجم ويسهل خروجه أثناء الكحة. الفيديو بالكامل على قناة اليوتيوب بالتفصيل بالجرعات المناسبة لكل دواء.